هلو، انا اول مره اجرب الملوخيه المجمده. كريم هو اللي عملها عشان انا كنت مش عارفه اعملها، او انا كنت مش عارفه احطها مجمده ولا احطها اسيبها تفك شويه. كريم قال لي سيبيها، انا بعرف اعملها. انا اللي عملت الرز، حمرت نص كوبايه شعريه، عليها كوبايه الرز، عليها مكعب مرقه، عليها نص معلقه فلفل اسود ممسوحه، عليها شعره ملح، عليها كوبايه شوربه، وقلبته سبته يتشرب. كريم بقى عمل الملوخيه، كوبايتين من الشوربه، عليهم مكعب من المرقه، عليهم كيس الملوخيه المجمده. بس هو اداله ضربه في الكبه الاول عشان تفك. هو خلاها فكت يعني بقت مجمده، يعني بين البنين كده، واداها ضربه في الكبه. بعد كده حطها على الشوربه وهي بتغلي، حط معاها نص توم، نص فص توم، حط معاها ربع معلقه من الكزبره الناشفه، واداها التقليبه. بعد كده سابها تغلي وحطها على جنب. هي لونها كان فاتح وهي بتتعمل، بس بعد كده لونها قلب اخضر. بعد كده عملنا الطشه، سمنه كتيره، عليها توم، عليها كزبره، توم يتحمر بس ياخد لون، عليها بعد كده الكزبره. اول ما اشم ريحه الكزبره على طول انا بقلب الطشه على الملوخيه. وكان طعمها حلو قوي. شايفين لونها بقى اخضر ازاي؟ جرين شويه. كان لونها، بصي شكلها بقى عادي، طعمها كان حلو قوي قوي قوي. انا اول مره اجرب ملوخيه مجمده، يعني هجربها تاني. وكانت تقيله، سمكها حلو ومناسب، والرز كان خطير. اللحمه كنت مديها تشويحه كده في سمنه. لسان العصفور انا عملته بمرق الدجاج وميه، وكان طعمه حلو قوي. الاكله دي بتنزل في قلوبنا كلنا، كل الناس بتحب الرز بالملوخيه، لو رز بالشعريه اكتر كمان. بس كده الفيديو خلص، والف هنا وشفا. ما تنسوش الاشتراك في القناه، وباي باي.